السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة زكي للغة الفرنسية مع درس من دروس التعليم العتيق السنة الثانية إعدادي. يعني درس من دروس التعليم العتيق السنة الثانية إعدادي. الدرس ديال اليوم غنشوفو لو بريزون دي فيرب دو تروازيام جروب. كاين لو بريزون وكاين لي فيرب دو تروازيام جروب. يعني عندنا لو بريزون وعندنا تروازيام جروب. يعني غنشوفو لو بريزون ديال تروازيام جروب، لي فيرب دو تروازيام جروب. كما شرط ليه الحصص الماضيه وفي الحلقات الماضيه بان لو تروازيام جروب هو واحد الزمن، واحد لو طون اللي كتكون فيه لا فارياسيون ديال لا تيرمينيزون. اشنو هي لا فارياسيون ديال لا تيرمينيزون؟ هو انه عنده لا تيرمينيزون ماشي ستابل، ماشي فيكس، متغيره، يعني كتغير على حساب لو فيرب، على حساب الكتابه ديال لو فيرب الى اخره. هادشي اللي غادي نشوفو في هاد الحصه ان شاء الله. قبل ما نبدا ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا خاصيه الجرس باش يوصلكم كل جديد. بارطاجيو الفيديو باش يوصل اكبر عدد ممكن من الاشخاص او من الطلبه. الا عجبكم الفيديو ديروا لايك، ما عجبكمش الفيديو ديروا ديسلايك، يعني ما كاين حتى شي مشكل. على بركه الله. لو بريزون دي فيرب du troisième groupe. Les verbes du troisième groupe n'ont pas tous les mêmes terminaisons. يعني les verbes ديال troisième groupe ما عندهمش كاملين نفس لا تيرمينيزون، عكس ديال البروميير جروب و الدوزيام جروب اللي عندها لا تيرمينيزون فيكس. troisième groupe لا، les verbes du troisième groupe n'ont pas tous les mêmes terminaisons، ما عندهمش كاملين نفس لا تيرمينيزون، اي نفس تصريف لو بريزون. au présent par exemple غنعطيكم مثال، les verbes en ir. كنعرفوا بان les verbes du troisième groupe كاينين فيهم بعض الافعال اللي في الانفينيتيف ديالهم ir. نورمالمون ir هو ديال الدوزيام جروب، ولكن كاينين بعض الافعال اللي فيهم ir ومحسوبين على troisième groupe. Les verbes en ir comme partir. عطينا مثال ديال لو فيرب partir. en généralement pour terminaison، يعني الافعال اللي فيهم ir عندهم لا terminaison كما يلي. ir خدينا مثال partir، sortir، courir. هادو كلشي ce sont des verbes qui ont ir à la fin. Ce sont des verbes du troisième groupe où l'infinitif ديالهم ir. en généralement pour terminaison عندهم في la terminaison ديالهم s، s، t، ons، ez، ent. كيفاش؟ غنشرح لكم. partir كنقول je pars s، tu pars s، il part t، nous partons ons، vous partez ez، ils partent ent. هذا بالنسبه للفيرب partir. غناخذ واحد لو فيرب اخر sortir. je sors s، tu sors s، il sort t، nous sortons ons، vous sortez ez، ils sortent ent. هادو بالنسبه للافعال اللي فيهم ir. هذه هي لا تيرمينيزون ديالهم بحال courir، partir، sortir اكسيتيرا. دابا غنشوفوا لي فيرب اخرين، لي فيرب ديال troisième groupe bien sûr. لي فيرب comme prendre، attendre، vendre. هادو القاسم المشترك ديالهم شنو هو؟ DRE، dre. لي فيرب comme prendre، attendre، vendre حتى هادو عندهم واحد لا تيرمينيزون اخرى بوحدها غنشوفوها. se termine aux personnes du singulier، se termine aux personnes، se termine aux personnes du singulier. هنايا ردوا البال. هاد الافعال attendre، vendre، prendre، rendre اكسيتيرا، يعني الافعال اللي فيهم دي ار او في الاخر، prendre، tendre، vendre، attendre الى اخره. هادو كاين عندهم اختلاف فين؟ في 3 personnes du singulier، يعني je، tu، il. مثال ds، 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 d. عفوا ماشي ds، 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 d. شنو هما هادو؟ je، tu، il. يعني je و tu و il كنديرو فيه ds، ds و d في il. exemple je prends 10s. هنا عطيت مثال ديال prendre اللي عطيتكم في الاول. je prends 10s، tu prends 10s، il prend des،
ne prenons هنا ما كاينش اشكال غنرجعوا للاولى ne prenons ONS vous prenez EZ elles prennent 2N ENT بالنسبه prendre attendre j'attends DS tu attends هنا عطيتكم je tu il ولكن لي فيرب مختلفين هنا prendre هنايا attendre هنايا vendre حيت هادو هما لي فيرب اللي عندنا هنا prendre attendre vendre وصرفت لكم prendre في je attendre tu و vendre في il ولكن انا صرفتهم كاملين je prends DS tu prends DS elle prend D le prenons ONS vous prenez EZ elles prennent 2N ENT le verbe attendre j'attends DS tu attends DS il attend D nous attendons ONS vous attendez EZ ils attendent ENT le verbe vendre je vends DS tu vends DS ils vendent D nous vendons ONS vous vendez EZ ils vendent ENT هادو بالنسبه لي فيرب اللي فيهم دي ار او يعني دغ prendre tendre vendre etc يعني هادوك الافعال اللي كيكون فيهم دي ار او في troisième personne فاش كاين اشكال جو كنديرو دي اس tu كنديرو عاوتاني دي اس il كنديرو دي نو و فو ما كاينش كنديرو او ان اس او زد او ان تي هادو بالنسبه للافعال اللي فيهم دي ار او les verbes comme vouloir, pouvoir, valoir, etc. هاد الأفعال vouloir, pouvoir, valoir قاسم مشترك هو war vouloir, pouvoir, valoir هاد الأفعال حتى هما ce sont des verbes du troisième groupe ولكن se terminent aux personnes du singulier يعني aux personnes du singulier يعني ديما عاوتاني les personnes du singulier les personnes du singulier هما je tu il هنا فاش كاين عاوتاني اختلاف غنشوفوهم يعني 3 personnes du singulier اش كيكون في الاخر ديالهم x x t يعني je كنديرو فيه x tu كنديرو فيه x il كنديرو فيه t بالنسبه له و فو ما كاينش اشكال غنشوفوهم le verbe vouloir le verbe vouloir الا بغيت نصرفو au présent c'est un verbe du troisième groupe au présent vouloir, je veux X, tu veux X, il veut T, nous X, X, T. Je veux X, tu veux X, il veut T. Nous voulons, ONS, vous voulez EZ, ils veulent ENT. Le verbe pouvoir, je peux X, tu peux X, il peut T. Nous pouvons ONS, vous pouvez EZ, ils peuvent ENT. D'accord? هادو هما اللي كاينين ديال لي فيرب دو troisième groupe. كاينين لي فيرب دو troisième groupe بحال اللي كيكون فيهم في الاخر اي ار بحال بارتير كنديرو اس اس تي او ان اس او زد او ان تي. الافعال اللي كيكون فيهم في الاخر دغ بحال attendre, prendre, vendre الى اخره apprendre الى اخره هادو في troisième personne au singulier يعني je tu il لا فاش كيكون تغيير يعني اللي فيهم دي ار او بحال prendre كنديرو في je دي اس tu دي اس il دي il كنديرو فيه دي داكوغ نو و فو و il ما كاينش مشكل او ان اس او زد او ان تي كاين افعال بحال pouvoir vouloir pouvoir, vouloir, valoir, etc. يعني هادو حتى هما عندهم واحد لا تيرمينزون مختلفة وهذا الاختلاف ديما كيكون في جو او تو او il يعني لي 3 بيرسون دو سينغولي جو تو il شنو هو الاختلاف ديالهم كنديرو اكس جو لو فيرب pouvoir je peux x tu peux x il peut t Nous pouvons ONS, vous pouvez EZ, ils peuvent ENT. لما كيكونش فيه إشكال في nous ou vous ou il. ديما ONS, EZ, ENT. Le verbe vouloir. Je veux X, tu veux X, il veut T. Nous voulons ONS, vous voulez EZ, ils veulent ENT. يعني هادشي اللي عندنا في هاد الدرس كاين عندنا 3 ديال لي تيرمينيزون كي جينيرال IR اللي كيكون فيهم IR اللي كيكون فيهم دغ بحال attendre, prendre اللي كيكون فيهم pouvoir, vouloir, vouloir, pouvoir ou valoir. هادو كيكون فيهم x x t الى اخره. هادشي اللي عندنا في الدرس نتمنى ان الدرس مفهوم. كان عندكم شي اقتراح ولا شي تساؤلات ما تنساوش تكتبوه لي في لي فيديو
بارطاجيو الفيديو باش يوصل اكبر عدد ممكن من الاشخاص. كنتمنى لكم التوفيق. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.